Le coronavirus, qu'est-ce que c'est vraiment? Pourquoi le monde entier en parle? Comment se transmet-il et est-il vraiment dangereux pour l'humain? الفيروس هذا كيفاش يفونكسيون au fait الفيروس راح يسيي il va contaminer الانسان وراح يفا pénétrer la cellule et développer un peu كيما la grippe il va se développer alors عنده خصوصيه الفيروس هذا انه راح ياثر انه سي اون غريب ليكيفالون دون غريب وشنو يقدر يدير غارض وين عندك اون ديتريس ريسبيراتوار يعني راح يثقل في النفس في التنفس تاع الناس وين الناس تولي ما تقدرش تنفس اي الفا دوموندي اون اسيستونس ريسبيراتوار باش تقدر تسلك اسكي باري سولون لي ايطاليان سولون بزاف لي زيكسبير او بود لا 4 5 جورني وين راح الحاله هذه راح تزيد والاخر ولهذا الناس لازم تدخل يعني فايت اوسبيتاليزي او نيفو دي سيرفيس دي ريانيماسيون نعرفوا انه لي سيرفيس دي ريانيماسيون سبيسياليزي بور لي زورجونس ناقصين نعرفوا انه au niveau des hôpitaux ils sont pas préparés à accueillir الناس كل هذه وهذا au niveau عالميا يعني نلاحظوا مثلا عجز البلدان كما ايطاليا ولا كما فرنسا تخوف تاعها انها تقدر تقابل عدد كبير من الناس اللي تحتاج لي زاباري ريسبيراتوار اي لاسيستونس au niveau hospitalier ولهذا الوقايه هي اللي راح تلعب دور كبير هذه الوقايه الي سامبل يفو كوبي لاشين تاع الفيروس الوغ باش نكوبيو لاشين تاع الفيروس لازم نفهموا كيفاش الفيروس يفونكسيون دونك سي ان فيروس غريبال ايكيفالون لا غريب c'est-à-dire qu'il va se contaminer la même manière que la grippe يعني بالايدي بالتنفس عن طريق au niveau sécurité alimentaire يعني عندنا l'acidité gastrique qui va bloquer ce virus donc il va pas se développer au travers مثلا تاع الاكل وهذا الحمد لله ما عندوش هذه الخصوصيه ولكن il va se développer باللمس يعني là on va toucher مثلا une surface par exemple ولا انسان ولا نكونوا قريب على متر ولا مثلا كي نهضروا عندنا هذاك البزاق اللي يروح il va contaminer وهذه الخصوص لو كونفينمون يعني انه نعتزلوا في البيت وين ما نقدروش نخرجوا هذا هو اللي راح يلعب دور كبير حاليا il faut que le développement du virus va être en exponentiel c'est-à-dire مريض راح يعدي ثلاثة راح يعدوا ثلاثة راح يعدوا ثلاثة وراح ينتشر الفيروس ولهذا il faut qu'on réduise le contact بين بعضنا بعض وين ما نقدروش نعرفوا اسكو الانسان راه مريض ولا باسكو il y a une période d'incubation il y a une période وين الانسان ما يظهرش عليه العبء تاع المرض دونك لوبجيكتيف ايتون دو تيستي الماكسيموم وهذا التيست هذا ما راناش واجدين رانا داوين بداو يمات اون بلاص لي ستركتور باش يقدروا يتيستيو باش يقدروا يدونتيفيو لي سوجي اللي عندهم هذا الفيروس ولهذا المطلوب انه نعتزل الماكسيموم وانه ما يكونش عندنا كونتاكت على فيه حالات وين مثلا صارت في كوريا الشماليه وين مثلا لورد ليدونتيفيكاسيون تاعك في السبيطار باسكو الاكتظاظ تاع السبيطار هذا واش راح يخلي انسانه اللي جات بور ليدونتيفيكاسيون تاع الفيروس ا كونتاميني 183 بيرسون لانه كانت في لاصال داتونت كانوا الناس يستناوها في لاصال داتونت والناس كانت اونتور ديل اي دونك الا كونتاميني اون ليسباس 24 ساعه 183 شخص هذا ماهوش باش نخوفوا المجتمع ولكن باش نديروا تحسيس المجتمع لهذا الوباء البروبليم تاع الفيروس انه ما نلاحظوش بالعين المجرده وما نلاحظوش العرض دونك يعني كي نشوفوا مثلا خالي ولا قريب ولا صاحبي ولا حبيب ما راحش يبان بلي راه مريض دونك عنده كل خصوصيه تاع انسان سليم ولهذا احنا لي ريفلكس لي زوتوماتيزم اللي عندنا انه نروحوا نتعاملوا معاه عادي ولكن من الخصوصيه اللي نجحت لاشين انه يقول لك عاملني كانه راني كونتاميني ولا كانه راك كونتاميني يعني ايفيتي انه تدخل في دي زوتوماتيزم في لي زابيتود اللي عندنا هنا سافوار نصافحوا ولا نسلموا ولا نقربوا بزاف ولا نتعانقوا هاد الامور هادو قادر تشكل خطر لكل المجتمع لانه ونديروا ان سيناريو سامبل انسان اللي كان اون كونتاكت مع انسان مريض راح على الاقل يتلاقى ب 15 ولكن كاين دي ميتي مثلا اللي عندهم تعرض اكثر مثلا اون فا برون الكا تاع لا بوست وين الانسان هذا في لا بوست اللي راح يجبد الدراهم راح يتلاقى مع على الاقل ب 50 انسان انسان اللي في لابومبايسونس مثلا راح يتلاقى على الاقل بواحد 50 انسان ونبداو الانتشار يبدا هكا يقول لك هو انه الفيروس راح ينتشر عن طريق الالتماس
ولا عن طريق التقارب. هذا راهو مثبت وراهو محضر. الخصوصيه الزايده اللي عنده الفيروس بارابور لا غريب سي une contamination indirecte يعني c'est une contamination croisée. يعني مثلا باب كي نفتح باب ولا كي نفتح ولا كي نتوشي مثلا اورديناتور ولا كي نتوشي الكونطوار ولا كي نروح انا للقهوه نتوشي، يقدر انا الانسان اللي عقب من قبلي راح يكونتاميني هذيك لا سيرفاس وانا نريكوبيري. يعني ماهوش غير انه انسان اي سيت كونتاميناسيون كروازي لي اونكور تري دونجيروز باسكو ما عندناش لي مويان انو نكونتروليو. ولهذا لو كونفينمون مثلا اللي لاحظناه في الطاليان ولا الضوابط اللي حطوها في لاشين لانه الناس اعتزلت روحها بالاتمام وما كاش تجمعات وما كاش القهاوي، هو اللي خلى فلاشين انه يقلصوا الضرر اللي راح يجيب هذا الوباء. ولهذا نشجعوا احنا الناس حاليا على انها تعزل روحها لو ماكسيموم. واش معناتها تعزل روحها الماكسيموم؟ صافي اذا ما عنديش امر اجباري اللي نخرج عليه ما نخرج. كل حابين نقعدوا في قهاوي ونزوروا الاقارب ونتلاقاو، ولكن الخطر هنا والوباء هو اللي راح يدير لنا المشكل الكبير. لحفاظ على صحة المجتمع ما نقدرش نتكل على سبيطارات، لانه اي بلد ما راوش قادر يتقبل، ما عندوش لي كاباسيتي باش يتقبلوا العدد تاع المرضى اللي راحين يكونوا. اي بلد لاحظناها في الصين، لاحظناها الصين عن خلال مشروع تاع سبيطار اللي ندار في شهر ولا في 10 ايام، ولكن بالك وجدوا له من قبل ما ندارش هكاك برك، لانه يعرفوا لي كاباسيتي تاعهم ودرسوا داروا سبيطار سبيسيفيك بور ليزولمون سبيسيفيك للا ريانيماسيون باش يقدروا يتقبلوا العدد الهائل تاع المرضى هذوما. ولهذا اليوم قبل الغد الوقايه الوقايه الوقايه. وشنو هي الوقاية؟ الوقاية سهلة، الاعتزال، تنظيف الأيدي، عدم التماس الأيدي. الناس اللي راهي تقول ندير الكون هذا بزاف ناس احنا عندنا مثلا في بعض لي زاندستري نلاحظوه استعمال الكون يعني عنده اني في كونترير بشي مرات، لانه يقول لك راني لابس الكون، ولكن الكون هذا واش يدير؟ راهو يحك به يده او يحك وما يبدلش الكون، دونك ما يعقمش الكون ما يبدلش الكون. صافي دير واش راح يصرى؟ صافي دير الكون هذا فينالمون ما هي بروتيجيه ما هي يدير، سي جوست اني في بسيكولوجيك عنده وراه يغلط. دونك لو ماكسيموم دو لافاج دي مان صافي دير نقدر نغسل الايدي ريغوليرمون 15 مره في الساعه مره في الساعتين. المهم نكثر من غسل الايدي نقص من الكونتاكت. داكور دونك نشوفوا بلي الخصوصيه تاع لا كونتاميناسيون كروازي تخلي انه راح نكون كونتاميناسيون. الوغ واش نطلبوا واش عندك ديروا وما تكثرش منه. مثلا وليو نروح نقضي 4 مرات 5 مرات في الحانوت، نوجد الليسته ديالي انا ونروح نقضي على حساب الليسته، مع العلم انه من المطلوب انه السلطات وانه لي زاندستريال يقوموا بالواجب، لانه ولا واجب انه لو تيسيو برودكتيف يكمل يخدم. Les barrières se sont dressées partout, autour des provinces, autour des quartiers et autour de chaque résidence. Chez moi, des types en uniforme contrôlent désormais les entrées et les sorties. Et c'est partout pareil. C'est tout l'appareil sécuritaire du Parti communiste, les comités de quartier, chargés de contrôler les comportements politiques ou sociaux des habitants, qui se sont reconvertis en gendarmes spécialisés dans les virus. Contrôle de température, quarantaine obligatoire si on quitte la ville, masque obligatoire. Les Pékinois ont petit à petit disparu de la surface de leur ville, confinés par le régime et confinés par la peur aussi.